هذه اكثر من 3 شهور ما درناش rap news. نظن اخر مرة دوينا فيها على الراب كانت في الحلقة على ال track ديال توم بيغ اللي كلاشا فيه بوزفلو. موراها الى لاحظتوا ما وقعت حتى شي حاجة مهمه. جاو المظاهرات، كاس العالم U20، المهم ما كانش عندنا علاش نهضروا حتى لدابا. كاين في حال الا خرجوا كاع الاخبار دقه واحده، من هنا تكون عندكم حلقة عامره، كلكم غادي تكونوا شفتوا التراكات اللي ولاو كيداروا بال AI، بحال مع العشران حاكمها غير بالتروتينات. ومن غير هادشي الانكوني انونسا الرجوع ديالو، على ما كيبان الكليب وال intro الالبوم ديالو ما بقى ليه والو. بوز لسوء الحظ كونفيرما الخبر ديال انه تشد، بين ما الفادا لاح mixtape على غفلة بلا حتى شي برومو، وفين كلاشا فيها كلشي. في هذا الفيديو غادي نشوفوا اخر ما وقع في الراب المغربي، فين كنوعدكم انكم غتخرجوا فاهمين كلشي. ها هو الاخوان في هذا الفيديو بالضبط، هذا بالضبط بغيت منكم ال max ديال ال commentaire وال max partage، واللي ما عمرو كومونطا يكومونطي في هذا الفيديو. راه الكومونتيرات ديالكم الزوينين والايجابيين هما اللي كيحمسونا باش نزيدو فيديوهات اكثر، نديرو فيديوهات كل نهار. لهذا خلي معاك شي commentaire زوين وماشي سيء، واحد like الفيديو واشتراك في القناة مع تفعيل الجرس. وهادشي الاخوان باش كنتموتيفاو ونزيدو نقدمو لكم محتوى احسن. ودابا نبداو مورا ال intro. اول حاجة غنبداو بها هي الاغاني ديال ال AI اللي بداو كيتصاوبوا بزاف ومشاو viral ديال بصح. هاد الاغاني كيتصايبوا على عده اغاني، منهم كيتصايبوا على الاغاني ديال الراب المغربي. كنظن كلشي غيكون سمع ال version اللي تصايبات على track مع العشران. ما كاينش شي reel كدوزو وكيدوز ما كطلعش ليك منال جوج ديال كوسينات غتدينا الكوزينات. هاد الاغاني اللي كيتصايبوا الاغلبية فيهم دارتهم واحد ال chaîne سميتها روي طاب مغربية، فين الشعار ديالها على حساب كتبين no vice no label just sound، يعني ما عندها حتى شي هدف من غير انها تسمع الموسيقى. تخيلوا معايا الاغنية ديال مع العشران نجحات لدرجة ان ديزي دروس رياكت عليها ودار ليها story كاع، وفين ما كدوز من les reels تيك توك او انستغرام كتلقاها. راه هذه غير version AI ديال اغنية اخرى ديال ديزي دروس اللي هي مع العشران. نبقاو مع ديزي دروس اللي هي الاغنية ديالو اللي من بعد مده ما بقيناش شفناه مع كومي بالضبط من مورا كورونا، خصوصا انهم كانوا بحال الخوت وكانوا تعاشروا في البداية. راه دوزو 6 شهور ديال العشرة الاولى ديالهم بلا ما يخرجوا والو وما تكون حتى موسيقى. العشرة اللي تحولات ل des featuring في الموسيقى اللي لقاو نجاح كبير بحال فوق الشوايه ورد البال ولا ما فهمونيش. فجأة ما بقيناش شفناهم مع بعضياتهم من 2020 ل 21. هاد الايامات الاخيرة لقيناهم تجمعوا وتريناو مع بعضياتهم، وفي post لاحو collab. كنظن غيكونوا تلاقاو par hasard، جلسوا ودواو وصفاو الخواطر وشافوا انه داكشي اللي دوزو والخلاط اللي وقع مسألة ما دواوش وما وضحوش، ودابا راه رجعوا كيدويو. وعلاش لا ما يرجعوش لينا حتى بشي featuring؟ وفين ما كيتجمع كومي وديزي كتكون النتيجة hit ما كرهناش نشوفوها. نمشيو دابا عند لانكو اللي هاد السيمانة الاخرى اللي فاتت لاح واحد story فيها coccinelle اي خنفساء وكتبان خضراء اشارة لانه رجع. نخليكم مع الفيديو. امر اللي غيزيد يتاكد بال post اللي لاح، فين كيبان بحال الى لابس لبسه ديال روكبي ومكتوب عليها Split اللي هي السمية ديال الالبوم اللي يلا خرج منه اغنية اللي راه دابا في اليوتيوب. انظر نضاضر اوكلي over the top اللي غابرين وكيتعتبروا article de collection. هاد النضاضر تشهروا من بعد اتو بولدون، واحد العداج جرى بهم في les Olympiades. دابا راه تمبابي مع مسيني مع اوكلي، المهم حتى هو كان دار بهم واحد التصويره. المهم في ال post اللي لاح لانكو ملي كدوز الصورة كيبانوا لك واحد 3 الكلاب دوبرمان اللي هو الكليب اللي لاح اللي راه هو حاليا في اليوتيوب. الصورة الثالثة كيبان لك جوجو على شكل alien كيدير جينكي داما اللي هي سميه ال intro كيف ما قال لانكو، donc دار intro جينكي داما. جينكي داما هي واحد l'attaque كيديروه جوجو. جوجو معروف بجوج ديال les attaques اساسيين عنده، هما لا ميا ميا ميها، سمحوا لي خطأت في شي كلمة، ولي جينكي داما ولي جيسكي داما هي واحد الكره ديال الطاقة يبقى يجمع فيها من عند كاع الكائنات الحية اللي كاينه في الكره الارضية. كتبقى تجمع الطاقة وكيطلقها. donc بحال الا كيبغي يبين لينا لانكو انه هاد السنين كامل اللي كان غابر فيها كان كيجمع الطاقة ديال داكشي اللي وقع ليه في حياته، ودابا ال track غيطلق هذيك الكره اولا هجوم، بحال الا كنديروا لكم review. دابا تسناو حتى يلوح كاع التراكات ديال الالبوم ديالو، نديرو شي review لحقو طريقو. نمشيو دابا عند رائد اللي كان تشد في المظاهرات، اللي تحكم عليه بشهر موقوف تنفيذ وغرامه ماليه، حكم اللي غيتطلب على الاستئناف. نفس هذا الباب تاكد خبر اعتقال بوزفلو الايام اللي مضت، اما دابا على سلامته خرج. انه الايام اللي بعد تشد في ايموزار كانوا دوزوه الكوميساريه ديال تم في البداية، فين داتو الفرقة الوطنية لكازا وداروا معاه تما التحقيق، فين غياخذوا القرار انه يتقدم لمحكمة صفرو الابتدائيه، وتما فين دوزوه عند وكيل الملك، فين غيسولوه على ال track ديال مايلونيت كومبيلي وعلى ال cover ديال باول بيك اللي كان دارها l'artiste سفيان. السبب من المتابعة ديالو هما جوج تراكات على حساب ما كيقول ال team ديالو. بوز غيحاول يطلب سراح مؤقت فين برر داكشي بالوضعيه الصحية ديالو والسجل اللي عنده نظيف، والطلب اللي غيقابلو الرفض بسبب انه فايت استدعوه جوج المرات وما مشاش، يعني يقدر ما يرجعش من بعد نظرا l'influence اللي عنده. المهم بوز كانت عنده جلسه في الخميس اللي فات في المحكمة الابتدائية ديال صفرو. المهم من هادشي كامل بوز راه خرج وعلى سلامته، وهذا هو، ويرجع لداك الشيء اللي كيعرف يديرو اللي هو الموسيقى. ونمشيو دابا لبرشلونة فين سبوتيفاي ديال مينا عرضت على كل من ديستان ستورمي اون غراندي تودو ديك السيمانة اللي فاتت. الصراحة plan les plateformes اولا الدوريات كيديروا النوع ديال les supports visités، كيكبروا les artistes بحال هكا في التيرانات وكيطلقوا اغانيهم. ودابا نمشيو عند الفرده اللي بدون سابق انذار جا ولاح mixtape ديالو بلومبي، mixtape اللي ضامت 10 تراكات تلاحوا في سبوتيفاي، في واحد منهم اللي تلاح في يوتيوب اللي هو ديال Clash Pack. mixtape كانت عامرة كلاشات ديال ديزيدروس، المورفين، بوز فلو، طوطو، الميديا، لا streamers، الروينه. الصراحة خاصها شي فيديو review طويل مفصل ليها كامله، واصلا شحال هادي ما درنا شي review او reaction، وحنا ولينا كنديرو بحال هاد المحتوى، ماشي غير les reviews او لا فيديوهات اخبار، راه كاينين حتى الافلام في البداية ديال القناة ديالي. انا ممثل وليت كندير فيديوهات متعدده، الناس اللي كيتبعونا القدام راه عارفين ال domaine ديالنا. المهم هذا ما كان في هذا الفيديو، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتخليو واحد like الفيديو. هنا كنكون وصلنا لاخر الفيديو، كان معكم سفيان البغدادي، نتلاقاو في فيديو جاي، تهلاو.